السلام عليكم. كل سنه وانت طيب. منين؟ هنا في عمارة بارك 24 عمارة باركي بجوار مول القدس من شارع الشاذلية وبجوار مول باركي من شارع الجيش. مش راجع. عايزين نشوف بقى اسعار الشنط اللي عندك وبتاع. نبدا الشنط منين؟ عندي ب 100 جنيه كلها. كل 100 جنيه؟ كل حاجة موجود منها الألوان. ب 100 جنيه. 100 جنيه. شغل كله لوكس بفضل من الله. كل ده 100 جنيه، أي واحدة ب 100 جنيه. كل ده جملة 100 سعر جنيه؟ تاني. طبعا. ده كله 100 جنيه؟ يا باشا. ده كده للقطاعي. القطاع عندي حاجات ب 75 جنيه اهي. 75 موجودة بكل ألوانها. عندي شنط العيد بتبدأ من 40 جنيه و50 جنيه. ب 40 جنيه و50 جنيه؟ اشكال يا باشا كل حاجه موجوده. يعني ده كله ب 100 جنيه؟ يا باشا البناتي ده كله ب 100 جنيه. كل حاجه موجود منها الوان. عندي بص في حاجات لوكس زي كده ب 150 جنيه. دي ب 150؟ يا باشا دي سوستتين ويدين وحزام. سوسته داخليه شغل لوكس كله. شغله جميل. وعندي حاجه زي كده 150 جنيه. 150 برضه؟ ثلاثة سوست وحزامين. موجود منها كل الوانها يعني بص بفضل من الله كميات. وللجمله سعر تاني برضه. طبعا. يعني ده كده للقطاعي. ده القطاع، السعر قطاع. الجمله ده بحسه 85 جنيه الشنطه الشيرين الترند. 85؟ الخامه التقيله 85 جنيه. بص الاسود بتاعها جميل. اسمه الكافيه بتاعها في بني اسود منت ابيض بينزل لي الوان تاني يعني بينزل لي كميات. كل ده بسعر الجمله. كل ده ب 85. تمام. عندي شنط زي كده ب 85 رجالي. رجالي 85 جنيه جمله سعر تاني. طبعا. ده وتر بروف. عندي الوسط ب 60 جمله سعر تاني. عندي الوسط دي 85 جمله سعر تاني. عندي حاجه زي كده 70 ثلاث سوست برضو جمله سعر تاني. كل حاجه لها سعر تاني طبعا. ودي سعر الجمله دي 150 برضو. 150. الجمله بتاعتها برضو بسيبها على التليجرام. تمام. لقينا مكتب الرحمن. مكتب الرحمن؟ كويس. تمام. واللي بره ده بقى الاسعار دي الشنط دي 100 جنيه. 100 جنيه. يعني بص انا ما فيش حاجه عندي عاليه قوي يعني عندي بس ديت اللي هي ب 150 جنيه. هي دي؟ ده شغل لوكس بفضل من الله. واللي بره دي؟ اللي بره دي 150 جنيه. 150. بص الشبكه هنا ب 100 جنيه يا كل ده؟ هنا اهو كل ده 100 جنيه كل حاجه منها. كل ده ب 100 جنيه. طب ده كان في الايام اللي عدت مش في رمضان. لا يا حاج ده رمضان يا ماما. دي ب 100 جنيه برضه؟ كل ده 100 جنيه. كل ده ب 100 جنيه؟ لا ما انا قلت لك ان امك عرفت. دي اسعار جمله كلها. لا عشان واللي بره ده؟ انا سريع. زي ما قلت لك انت اول مره هتجيب عليك تقول لك وهو لا ده 60 خد 100 جنيه. الكلام ده. يعني بص عندي شنطه زي كده القشره ربنا دي لوكس شريط مستورد ثلاث سوست اكسسوار كله نضيف ميداليه دي 100 جنيه. 100 جنيه. مقفوله بشريط. بص السوسته بتاعتها ده مش شغل شعبي ده شغل الله اكبر يعني ايه. شغل جميل. اتحدى اي حد يبيعه ب 100 جنيه. ده ب 100 جنيه. ودي الشنطه كده ب 100 جنيه. ودي برضه ب 100 جنيه. ده كله 100 جنيه. كل ده ب 100 جنيه هنا. اعلى شنطه هنا ب 150 جنيه. حل الرحمن. مكتب الرحمن. مكتب الرحمن. وعندي شنط اولادي بقى للعيد زي كده 85 جنيه مستورده جمله سعر تاني. مستورد بالتيكت بتاعه يا باشا. ده 85 جنيه. 85 بص جنيه. كل الاشكال كل الالوان. ستيتش اهو للبنات. ده كده سعر القطاعي للجمله سعر تاني. حاجه عشان ممنوع عن كل ده ب 100 جنيه. على اي حاجه رخام. مش هتلاقي الاسعار كده. ده الكارت. كارت اهو. ده وأرقام كده التليفونات. العنوان بالارقام ثبتها. ودوت الباركودات اهي. ده كده الحاجه بالسعر بتاعها. بس ده ارقام التليفونات هنا للحجز على الواتس اهو. تمام. وارقام التليفونات هنا مكتب الرحمن. وادي العنوان اهو بالظبط عشان محدش يتوه منه. كله هنا اختراع. كله هنا ب 100 جنيه. وعندي تشكيله بوكات مستورده ب 100 جنيه. خليك زي ما انت جايبها لك. لا هتجيب الشنطه لو سخن. تحت لو في ضلفه تحت حط في الحمام. بص بوكات مستورده ب 100 جنيه. بوكات مستورده. ده كده برضو للقطاعي يعني بص ده للقطاعي للجمله سعر تاني. كل البوكات دي ب 100 جنيه. محافظ ثلاثة ب 100 جنيه برضه. محافظ ستيتش ب 100 جنيه. 100 جنيه. اعلى خامه.
الناس كلها رايحه جايه ده حاجة جميلة يا اسطى ما شاء الله. حاجات وادي رخيصة كمان. الماركات، وادي الماركات، وادي الاحمر، كل حاجه بقى في منها الوان. عندي بوك زي كده ب 85 مستورد. 85. اه ده مستورد المقاس الصغير. محفظه شمواه 2 كراته ب 100. 100. اه يا باشا. وادي الاستيتش بالوانه ب 100 جنيه. 100 جنيه. كل الوانه موجوده. بسم الله. كل ده 100 جنيه ما عدا بقى اللي هو ده 85 والمحافظ 100 جنيه. 100 جنيه. اسعار ثابته عندي على طول يعني، ولا بزود ولا بفصل. ايوه ما حدش هيفصل فيه تاني. 100 جنيه و85 وب سعر واحد 75. الحمد لله. سعر واحد. اغلى حاجة عندك هنا 150 جنيه. اعلى حاجه 150 جنيه وبنزل شغل جديد. كل كام يوم بنزل شغل جديد. انا اللي نشرت له بقى الموضوع ده. الشارع الرئيسي. عيسى وعنده هنا حاجات ب 50 جنيه برضه يا جدعان. شنطه الاطفال دي ب 60 جنيه. دي عيسى بكام؟ 60 جنيه 60 جنيه. 5 فرنين. وانا في جرب عنده ب 50 جنيه. يعني بيبدأ من 50 جنيه وانت طالع. شكرا لحضرتك. كل سنة وانت طيب. شرفتنا. ونأكد العنوان برضه للناس تاني. 24 عمارة باركي بجوار مول باركي شارع الجيش وبجوار مول القدس من شارع الشاذلية المسكي خلف مطعم الصباح. شكرا لحضرتك. حبيبي يا عم.